Les gens، السلام عليكم، toujours معكم شوف الجوهرة، réparation tout type de chaudière. اليوم ان شاء الله حبينا ندير واحد الموضوع صغير يعني على le vase d'expansion. Le vase d'expansion اللي يجي في la chaudière يجي على قداه شكل، كيما نقولو حنا كاين هذا، كاين الشكل هذا، كاين شكل مدور كيما هذا، نقولو كيما هذا مدور. ال vase d'expansion، ال vase d'expansion واش هي الخدمة نتاعو في la chaudière؟ ال vase d'expansion généralement يعني هو تقدر تقول يعني باختصار كي نختصروا له الخدمة نتاعو هو الروح نتاع la chaudière، هو الروح نتاع المانومتر هذا. Le vase d'expansion يخدم مع المانومتر هذا parce que كاين معلومة فيزيائية نتفاهموا عليها. الماء généralement الماء ما يتكومبريساش. عندنا circuit installation chaudière معمره دايرين لها remplissage نتاع un et demi، un et demi كيما نقولوا حنا هنايا كاين un bar et demi. رانا دايرين circuit معمر، كي تشعل النار une fois تكون كاينه la flamme الماء ما يتكومبريساش. الماء كيما نعرفو كي تجيه السخانه يزيد يتمدد، ما يتكومبريساش. اللي يتكومبريسا هو الهواء. الهواء نقدروا نكومبريسيوه، نضغطوه. كي نضغطوا الهواء هنا نقدروا صافي نعرفوا الخدمة نتاع ال vase. ال vase كيما رانا نشوف فيه هنا راه فيه deux parties، راه مقسوم هنا في النص. عنده ال côté هذا اللي منا فيه الريح، فيه الهواء اللي رانا نحكيو عليه، هاي la valve تاعو، هي la valve تاعو. وعنده ال côté اللي منا هذا ال côté فيه الماء، هاو ال flexible تاعو هنايا، هذا ال flexible راه راكب في ال vase. درك العملية الفيزيائية هذه اللي تصرا une fois تشعل النار، كي تكون كاينه une flamme هنايا، النار شعلت، الماء في ال circuit راح يتمدد. كي يتمدد الماء وين يروح الضغط نتاعو؟ يروح لل vase لهنا. ال vase راهو هنا في النص فيه membrane، فيه جلده، كاينه واحد ال membrane هي جاية هنا في النص. هاد ال membrane اللي تفصل بين الماء والهواء. Généralement الماء كما قلنا كي تشعل النار ويتمدد الماء من السخانه يتمدد، يروح الضغط نتاعو لل vase هذا. ال vase يلقى هنا quantité نتاع 0.8 حتى ل 1 بار تاع النفس. Généralement تاع الميرال يجي فيه 1 بار كما رانا نشوفو هنايا. هذه هي هنايا النفس لازم تكون 1 bar، voilà هذه اللي تعمرها، تعمر له هنا 1 بار ولا 0.8. كاين واحد les modèles اللي يقدر يجيه 0.8 تاع على حساب كيما نقولوا حنا الليطرات قدا يهز ليطرا، كاين 5 لتر، كاين 7، كاين 4، كاين كل واحدة كيفاه مواسي. قلنا الماء، المهم نوليو الموضوع نتاعنا. الماء راح كي تشعل la flamme راح يتمدد الماء، الضغط نتاعو كامل يروح للهواء هذا اللي هنا. الهواء كيما قلنا يتكومبريسا، une fois يتكومبريسا الهواء هنايا رايحة ال choc نتاع النار اللي شعلت والماء اللي راه يتمدد راح تروح لهنا. الهواء هذا تضغطو، كي تضغطو راح يخلي لها مجال، يخلي لها espace وين تتكفى الكمية اللي زادت تاع الماء، التمدد تاع الماء هذاك يروح لهنا. هذه هي خدمة ال vase d'expansion. واللي باش نعرفوه هو اللي راهو فازد، تلقى généralement la soupape تقطر، soupape تلقاها تقطر تقطر تقطر. لاش راك داير un et demi برك ولا داير deux، un et demi deux، تلقاها ديما تقطر. سو وقتها تقطر كي تشعل la flamme، هي تشعل la flamme هي تبدا تقطر. هذه automatiquement راه ال vase ما فيهش الريح. هذه يعني في حالة نقولوا حنا ال soupape لاباس عليها مش فاسدة، لا راهي تقطر، تلقاها تقطر parce que كي تشعل la flamme يتمدد الماء، الضغط نتاعو هذاك ما يلقاش وين يروح، يروح لل soupape، ال soupape de sécurité تولي تلقاها تقطر. لاش ما تحلش complètement parce que تحل في ال trois، بصح عندها واحد ال choc اللي تخليها تقطر وتولي تنقص لك. الحاجة ال deuxième، ال vase d'expansion راه يدير réserve نتاع الماء، راه كي يكون تاع 5 لتر هذا ولا 7 لتر راح يهز لك 7 لترات تاع الماء. يسمى انت في ال remplissage تطلعها ل un et demi، رايح تطلعها ب6 لترات 7 نتاع الماء اللي راهم هنايا باش طلعت لك لل un et demi. لو كان يكون ال vase ما فيهش الريح ولا يكون كيما نقولوا حنايا فاسد خاسر ما فيهش النفس منه، راهو مليان ماء، الماء نتاعو ما يعاودش يولي la chaudière كيما نقولوا حنا، ما كاينش الريح اللي يقلبو. سمع على بالك l'aiguille نتاعك هنايا هذا تاع المانومتر من ال zéro لل un et demi راح يتعمر بواحد الربع لتر، هذاك ما كان تعمر ال circuit نتاعك كامل يتعمر، هاو في ال zéro هاو معمر ماء. بصح باش تضغطو وتطلع له la pression كي تزيد ربع لتر بالكثير يتعمر لك حتى ل un et demi. يسمى هذيك ربع لتر هي اللي راح تلعب عليها نتايا في les fuites. En cas تكون عندك fuite في ال soupape تقطر شوية ولا كش ما عندك fuite في روبيني، رايح automatiquement هذيك ربع لتر تخلص ليه. Par contre كي يعود ال vase لاباس عليه راه مريزيرفي 5 لترات و même temps منحي لك الديفوات تاع القطره. هذه خدمة ال vase d'expansion. فيه des modèles بزاف، وفي الطابونه جاي المكربع هذاك، تلقى على حساب ال circuit تاع الماء يكيلوه. نقولوا هنا ال circuit تاع الماء، هذه la ceinture تاع ال chauffage، la ceinture تكون على باليش انا dépasser 200 éléments، 300 éléments، يولي يصرف فيها ال vase. واش دير تاع 30 لتر، تاع 50 لتر، تاع 80، يسمع على حساب ال quantité تاع الماء. كاين واحد الحساب اللي مش غير هكذاك برك تحط. هذه يا خاوتنا، وان شاء الله ربي يعاونكم اجمعين وربي يبارك فينا ان شاء الله ويبارك فيكم وربي يعاونكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.